لا شك أن الاكتشافات العلمية في القرون الأخيرة فندت الكثير من المعتقدات القديمة وحولتها إلى خرافات، لدرجة وصل الأمر لدى البعض إلى اعتبار الأديان جزءاً من هذه الخرافات التي يجب التخلص منها. صحة أو خطأ هذه المزاعم لسنا هنا بصددها، بل نحاول أن نفهم التبعات الفكرية التي حصلت جراء التغييرات العلمية. وبالتأكيد كل هذه الأحداث ألقت بظلالها على المجتمعات وغيرت من تركيبة بعضها، مثل ما حصل في الثورة الفرنسية. لكن يأتي زمن تكون هناك حاجة لوضع وصف لهذه التغييرات، لماذا حصلت وما هي العوامل التي ساهمت فيها. نقدم لكم اليوم الفلسفة الوضعية لأوغست كومت، ولمن لا يعرفه فهو أول من وضع مصطلح علم الاجتماع، وهو أحد الأعمدة الأساسية في هذا المجال. فكرته كانت مثلما أن العلوم التطبيقية قابلة للقياس ومحددة وتعتمد على التجربة الحسية والمنطق، فإن دراسة المجتمعات هي نفس الشيء. من الممكن إدراكها وقياس المتغيرات التي تحصل فيها، أي أنه دعا إلى دراسة المجتمع بوسائل علمية تسمى الفلسفة الوضعية باللغة العربية، أو الإيجابية في اللغات الأخرى، لأن مصطلحي الإيجابي والسلبي يقصد بها ما يستعمل في التجارب العلمية. وبهذا اقترح كومت نبذ الدين والميتافيزيقا، لأنها أمور لا يمكن أن تقاس بوسائل علمية، وانتقد هذه المجالات لأنها تعتمد كثيرا على المنظور الشخصي المتغير من شخص إلى آخر. وهذا مما دفع فريدريش هايك إلى تسمية هذه الفلسفة العلموية كتعبير أدق، كما سنأتي عليه بعد قليل. على أن لا يخلط هذا بمصطلح قريب في المعنى هو التفاؤل، كلاهما إيجابي في المعنى، لكن التفاؤل هو المقصود به نزعة الإنسان العامة إلى الأمور الإيجابية في الحياة. باختصار، فإن ما استنتجه أوغست كومت من تاريخ الفكر البشري حدده في 3 مراحل. المرحلة الأولى هي المرحلة اللاهوتية، حيث الإيمان بالقوى الخارقة وبكيان أعلى من الإنسان. كل هذا فقط من أجل تفسير الظواهر الطبيعية التي تصعب على العقل إيجاد تفسيرات لها. وتنقسم هذه المرحلة إلى 3: مرحلة الصنم، حيث الاعتقاد بالأرواح والخوف من الظواهر الطبيعية. ويتطور في العصور اللاحقة إلى المرحلة الثانية، تعدد الآلهة، وهو كما التسمية الاعتقاد أن وراء هذه الظواهر الطبيعية أشخاص ذوي قوى خارقة، كل منهم له تخصص في مجال معين، مثل بوسايدون إله البحر عند الإغريق، أو رع إله الشمس عند قدماء المصريين. وتأتي بعدها المرحلة الثالثة وهي التوحيد، وهو على حد زعم كومت تقدم العقل إلى مرحلة الاعتقاد بأن كل ظواهر الطبيعة تأتي من إله واحد. المرحلة الثانية هي المرحلة الميتافيزيقية، والتي تؤمن بوجود الذات الإلهية بهيئة قوة تجريدية، وهذه القوة تتفق مع ملاحظات الطبيعة والعلوم فلا تتعارضان. من أهم شخصيات هذه المرحلة نيوتن، فولتير، توماس جيفرسون. أما أهم الشخصيات فربما يكون جون لوك، والذي دافع كثيرا عن فكرة وجود الدين لأنها تحقق النظام وتمنع الفوضى. فادعاؤه بأنك لا تستطيع أن تلزم الملحد أن يقسم بأي شيء في المحاكم، لأنه لا يوجد وازع أخلاقي يلزمه بالبقاء على وعوده وعقوده، وبالتالي الفوضى في المجتمع والدولة. وقد أكد لوك كذلك على أن الله منح كل البشر 3 حقوق لا يمكن إنكارها: حق الحياة، حق الحرية، حق الملكية، والإلحاد لا يحترم أي من هذه الحقوق. وأكد لوك كذلك أن يؤمن الشخص بأي شيء أسمى منه، فهو لم يكن متعصبا لعقيدته، بل مبدأ الإيمان بشيء من عدمه. ونأتي إلى المرحلة الحالية وهي الوضعية. هذه المرحلة عادة ما تتزامن مع الثورة الصناعية وإلى يومنا هذا، وتستند حصرا على الملاحظات العلمية والتخلص من أي شيء خارق ما دامت المعادلات الرياضية تفسر الأمور. أما ما لا نفهمه فلا داعي لتفسيره بتدخل الله. ما وصفه كومت بالوضعية فتح الباب لمن بعده لتفسير كل شيء بطريقة علمية بحتة، مثل فرويد وداروين وكذلك نيتشه، للإعداد لمرحلة ما بعد الدين. هو أراد أن تكون لفلسفته الوضعية سمات علمية يمكن اختصارها بأنها كمية، موضوعية، محايدة، معرفة حقيقية، تجريبية، تأكيد إيجابي، موضوعية علمية. جاء كومت في زمن ما بعد الثورة الفرنسية، حيث تأثر كثيرا بالمبادئ الراديكالية والاشتراكية للجمهورية والعلمانية، وهذا ما دفع بعائلته المحافظة لنبذه. كان يرى كومت أن الإيمان بالغيب يجب أن لا يتقبله الإنسان المتعلم والمثقف، بل يجب أن يقتصر على الجهلة المتعصبين المتخلفين والنساء. تلقى الكثير من ردود الفعل من مجتمعه الفرنسي،
إلا أنه كانت لأفكاره آذان صاغية عبر القناة الإنجليزي، حيث كان فكر الإنجليز متفتحا أكثر للآراء المتجددة، حيث رحب الفيلسوف جون ستيوارت ميل بأفكار كومت هناك، وكان هناك ما يقرب من 5000 شخص صدقوا بهذه الآراء منذ البداية. وفي لندن تم بناء أول معبد للملحدين. معبد للملحدين؟ ما هذا التخريف؟ على عكس الفكر السائد للإلحاد وهو نبذ الدين، كان لدى كومت مشروع تنظيم الإلحاد ببناء معابد سماها معابد الإنسانية، وكانت فكرته أن ليس كل شيء في الدين هو خاطئ، بل هناك بعض الأمور التي تساعد على تنظيم المجتمع، منها دور المؤسسات الدينية الفعال في الإرشاد وترسيخ القيم الأخلاقية. لذلك هدفه كان نبذ الخرافات حسب اعتقاده والاستفادة من بعض التشريعات التنظيمية للمجتمع، وكذلك كان يطمح إلى تغيير أسماء الأشهر إلى مجالات إنسانية مثل شهر للعلم وشهر للفن، وأن تكون الأيام بأسماء كبار الشخصيات الذين أبدعوا في هذه المجالات. لكنه تلقى الكثير من السخرية من المتدينين والملحدين سواء على فكرته، فكيف يمكن وضع دين للإلحاد وهو في المبدأ رد للدين؟ لذلك وعلى الرغم من نبوغ عقله وكتبه تشهد على ذلك، إلا أنه تعرض إلى الكثير من نوبات الجنون خلال حياته وضع جراءها في المصحة العقلية. بالرغم من دعم مجهوداته بعد وفاته في بريطانيا، إلا أن نجاحه الأكبر كان في البرازيل، حيث أصبح له أتباع كثيرون حتى يومنا هذا. وجدير بالذكر أن شعار جمهورية البرازيل الموجود في العلم هو مشتق من كلام كومت: الحب كمبدأ، النظام كأساس، والتقدم كهدف، وهو ما اتخذه الانقلابيون الجمهوريون إبان الثورة البرازيلية. ما بعد كومت مرت الفلسفة الوضعية بمراحل متعددة بإضافات وتعديلات المفكرين اللاحقين، لكن يمكن أن نوضح هذه التغييرات بثلاثة مراحل تاريخية. المرحلة الأولى تتلخص في شخصيات مثل كومت وميل وسبنسر. الفكرة هنا هي تطوير المجتمع على أسس علمية. سبنسر شبه المجتمع بالأعضاء فيما يعرف بالنظرية الكائنية للمجتمع، حيث أن تطور المجتمع يشبه تطور الكائن الحي، وبذلك يمكن قياس التقدم بوسائل علمية. المرحلة الثانية حصلت مع بداية القرن العشرين وتطور علم النفس، حيث أدرك أفيناريوس وآخرون أنه لا مفر من ارتباط التجارب بالمنظور الشخصي. المرحلة الثالثة في العشرينيات من القرن السابق مع دائرة فيينا ومجتمع برلين للفلسفة العلمية، حيث كانت الأبحاث تنصب في المشاكل الفلسفية المتعلقة بطبيعة اللغات وتأثيرها على الفلسفة الوضعية. يدرك الكثيرون من جميع الأيديولوجيات أن هناك اختلافا بين طبيعة الإنسان والعالم الفيزيائي، فلا توجد قوانين مؤكدة بل مجرد فرضيات، والاقتصاد خير دليل على عدم إمكانية التنبؤ بالبشر. الوضعيون يدافعون عن مبدأ المنهجية الأحادية، وهي أساس هذه الفلسفة، أي أن الطبيعة وعلم الاجتماع متأتيان من مصدر واحد، لذلك ما يمكن تحقيقه في مجال يمكن القيام به في المجال الآخر. وحجتهم هي أن كل تقدم أحرزته البشرية كانت بدايته فكرة معارضة للنظم والمعتقدات السائدة، أي أن كل تغيير يجب أن يبدأ بثورة عقلية، والعلم هو أكثر تجلياته بروزا. ما ذكرته عن تسمية هذه الفكرة بالعلموية من قبل حايك هو نوع من السخرية لهذا المبدأ، وبالأخص الفرع الأكثر تطرفا، الوضعية المنطقية، حيث المبالغة في استخدام العلم في مجال لم يتم التحقق من علميته، وكما وصفه حايك التقليد العبودي لطريقة ولغة العلم. وفي نفس المجال نجد هناك ما يعرف بالحتمية. العالم الفيزيائي تحكمه قوانين، لكننا نعرف في مجال آخر أن للإنسان إرادة حرة، فهل هذه الإرادة وهم؟ أغلب الفلاسفة والعلماء أكدوا على نفي هذه المزاعم، وبناء عليه هناك حضور كبير لفكرة المنهجية الثنائية، أي وجوب عزل طبيعة الإنسان العقلية والسيكولوجية عن العالم الفيزيائي، حيث أن النظرة السائدة للمعارضين للوضعية هي أنها محاولة التقليل من قيمة الإنسان ليكون بقيمة الذرات التي تكونه، وبذلك يتهم الوضعيون على اقتصار وصف الإنسان بجوانبه المادية البحتة. جانب آخر يعجز الوضعيون من إنكاره أو تفسيره هي القوانين والأخلاق والتجريد. كل هذه أمور موجودة، لكن لا يمكن قياسها بالوسائل العلمية المتاحة. وباختصار إليكم جدولا للمقارنة بين الموضوعية والتيار المضاد لها.